وين المدير؟ المدير جوا. لحظة، جماعتك ما يفوتون لين عفطية. تانون هنا. شلونك استاذ؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ خير ابني، ايش عندك؟ اليوم فاتنا الامتحان واريد اعيده باكر. وشلون فاتك الامتحان؟ خذتنا النومة. دور ثاني رحب بكم. تحكي صدق؟ جاشني مشاق وياك قبل انا. ادري بيك المدير مالي، بس احترم نفسك. باكر امتحنا وفض السالفة. ابني هواية اكلت خرا بالعباس، وكلتنا خرا وياك. هسه انت ايش خاسر؟ اعذرني ما اقدر. لا تقدر، بس انت خبيث. تحترم نفسك لا ارقعك بالاسئلة. خوش حيوان كلب. اعطيني اسمك الثلاثي على المدى نقصك 10 درجات لان انت مو مؤدب. والله من العن ابوك، لو بالمدرسة لفتك لو بالخلوك مدير.